دكتور وردي، والله انت يعني جسمتك في الخرطوم يعني، لكن كان جيتنا في اندور ما كنا عملنا لك قبه يعني. و يعني جيتك مع القبب اللي فيها كثيره. وانت نازل علينا في مدرمان يطل صلاح احمد ابراهيم ويطل بقلبه المبذول للناس وحبه المستحيل، احبك حبا اذل الفؤاد واعمى البصيره، احبك حبا بعين بصيره وأيدي قصيرة. أنا حقيقة من ذات الوجع، عندنا أخونا محمد عبد القادر أحمد الحردلو، حفيد الحردلو شيخ العرب، عنده وجع كده وكتب فيه الدنيا قالوا قديمة بيمحي جديدة إلا صببتي تكرار الليالي بزيدة، عشانك نوحي أما الجسم كيف تجديدة، حيلتنا الأماني إن شاء الله تبقى سعيدة، كل ما الطول علي طرق الحياة وتتعدد ألاقي هواكي مرفى وفوق رماله تمدد. أنا يا ربي أملي كل يوم يتجدد، أكتب ليه فرصة أيامه ما تتبدد. نسيمات الخميل الحام لطيب ورزاز، أدمت فينا مدفونا صبح نزاز، الزول السمح حودنا عنده عزاز، سلبني يقيني والنوم من عيوني خزاز. أنا أفتكر إنه دي تدنيك أكثر من وضاح المحيا، الأغنية القديمة الجديدة، الأغنية القادمة من الستينات وتم غناها في 2010، الذكرى الأغنية وصلاح. الأغنية كتبها صلاح سنة 62 وأنا في بري، كنا في بيت من بيوت الأساتذة بتاع جامعة الخرطوم، معانا الأخ قرنبع. يا سلام، أنت من زمان عزال في الأصحاب. وبعدين معانا الزميل الراحل ابراهيم ابو دية. يا سلام. فقام اداني الاغنيه بتاعت وضاح المحيد سنة 62 62 رغم انبهاري من تلك اللحظه بالاغنيه، ضيعت النص كما ضعت اشياء كثيره يا ولد. والله يا اخي اللي ذكرتها برضو كثير. في يعني المرحوم ابراهيم قبل ما يرحل عنا الله يرحمه، وبمده قصيره في اتحاد الفنانين، قال لي انت ليه ما غنيت اغنيه صلاح؟ قلت له يا اغنيه انا غنيت الطير المهاجر. الطير المهاجر شنو؟ قال لي دي قبل الطير المهاجر. قال لي، قلت له يا اخي ابراهيم انا ما ضيعت النص ده، انت مذكر؟ خش جوا طوالي كتب لي النص. يا سلام، الله يرحمه. لما غنيته ما حضره طبعا. يا سلام يا سلام. ف هذه هي الدنيا، هذه هي الاغنيه. و انا يعني ما عملت فيها حزلقه موسيقيه ولا لحنية، خليت أغنية سهلة بسيطة كأنها من 62. نعم، بتتردد يعني على غرار ناس نور العين وخلافها من الألحان الخفيفة. يا سلام، نحن بناديها لأسرة صلاح ولأسرة إبراهيم أبو دية ولمجموعة أصدقاء الستينات الأوفياء. نعم نعم، وضاح المحيا.
طريقه ضج النور طريقه هب عبير حيا حيا ضج النور طريقه ضج النور طريقه هب عبير حيا حيا أحيا قلوب عديد أحيا قلوب عديد حسن عيد أحيا قلوب عديد طلت حسن عيد أحيا قلوب عديد طلت حسن لما تجلى ناير لجبرة جماله لجميل شاعر بأوصافه قال لكواكب بعيدة بعيدة ما أظن جيل يعيدها
جنون طريقه هب عبير حي يا حي يا فجنور طريقه فجنور طريقه هب عبير حي يا حي يا أحيا قلوب عديد حسن عيدا أحيا قلوب عديد ظلت حسن عيدا لما تجلى ناير لما تجلى ناير بجبرة جماله جميل شاب زاهي زاهي
الجنور طريقه، الجنور طريقه هب عبير حياه احيا قلوب عدي أحيا قلوب عديدة ظلت مصنعية، أحيا قلوب عديدة ظلت مصنعية، أحيا قلوب عديدة ظلت مصنعية. لما تجلنا الله يخليك يا وردي.